كل صاحي. بس عاد والله صدعنا يا معود، يمينا شاي على هالزرازير اللي تزرزر على دماغنا، كنا واحد طاق له تغريده وكهالعالم ترتود وراه. من يجيب لنا شاي هالهزه؟ والله ما كل هذا عبيد، راح اتنازل عن مركزي ووضع الاجتماعي والاقتصادي واكلم هذا عبيد يجيب لنا شاي، صراحه شاي زين. منو؟ ايه هلو، شو عندك؟ هلا بياري حبيبي، اليوم ما شفناك وما شربنا شايك. انت وجهك البارد، انا ما عدلي معك مقعد. شو مسوي انا؟ من علومك الشينا يماي منك، ليش تقول لي كذي؟ انا شو مسوي؟ تبيع بطول وتبيني اقعد معك؟ كنت احسبك سنافي يا مر، طلعت ماش يا معود. بلا ماش بلا مربين، تدري عاد انا اللي غلطان، اللي انا تنازلت من مركز الاجتماعي والاقتصادي وكلمت واحد مثلك. انا كتاير اكلم اشكالك لكن ماكو فايده فيك، تدري شلون؟ اروح اجابل تيارتي وابيع ابركلي. انقلع يا علك ما تفيد. زين طلب اخير قبل لا نصير مو اصدقاء. ها قل وش عندك؟ خل مأمون، ها انت طبعا تسوي الشاي بيدك هذه الودره، ومأمون يحط لي عند الباب الشاي القوري. انا قايل ان وجهك بارد ما ينفع معك شين، رح بيع المنكر الله يطيح حظك. اعوذ بالله، شنو منكر؟ لا تكذب زحزيح اسمعك يا ابو البطول. انا بيع بطول ما يلقاه، ما بيع منكر. صحيح؟ اي والله. لا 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 لا، افا افا يا ابو زحزيح، والله انه ظلمناك. عادي عادي حبيبي، المهم لا تطولها، سوي الشاي ويبه وتعال عندي هنا. يلا زتات يا رجال. اقول لك ظلمناك انت، بدل ما تهاوش معنا تقول تعال برا هو جيب معك شاي. يلا يا بابا لا تطولها عاد. يلا يلا جايك جايك، تستاهل يوم انك طلعت اصلي وخالي من الشوايب، تستاهل شاي ومن الغوري الازرق. يا مرحبا بو، يا مرحبا بو، وهذا الشاي اللي تحبه جبناه. يلا حيوه. يلا